السيوفه وديال الصراعات وديال، شوفوا الناس جابوا، قالوا لك جدودكم مغاربة وهما اللي عطاو الانسان الحضاره. ما بغيتوش هذا الشيء وضربونا. حنا هادشي اللي كنقولوا، حنا كنحترموا المؤسسات. الناس اللي ما كيحترموش المؤسسات شوفوا معاهم. حنا محترمين المؤسسات وخدمنا في الادارة وسيرنا وتعبنا وتكرفسنا هذه البلاد. اذا حنا ماشي فوضويين، ولكن يدفعني واحد، اسمحوا لي، باش يدي لافته او يسهل لواحد اخر يدي لافته. ما ديتي والو، 10 د لافتات غادي تصوبوا، ما نعرف شكون خداها. راه ماشي هكا. الله يرضي عليكم، انتم راكم حتى انتم مكرفسين وعندنا حبابنا بحالكم، ما عندناش نقولوا السميات وشكون، عندنا حبابنا بحالكم وحتى هما كيتكرفسوا وتهرسوا وتكرفسوا. اي والله ضرب، شحال غضرب المغرب؟ عافاكم كونوا شوية متعقلين. حنا خصنا نسجلوا المنع بنا منعتونا وحنا حاطين الترخيص، باش شوفوا شكون اللي مسؤول اللي ما عطاش هذا الترخيص هذا. حنا غير اعلان اخبار درناه.